الحمد لله الذي يقلب القلوب كيف يشاء ويصرفها بين الطاعة والغفلة، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا. يا أخي الحبيب، أحيانا يرسل الله إليك رسائل لا تراها بعينك، لكنك تشعر بها في قلبك، إشارات خفية قد تكون رحمة وقد تكون إنذارا، لكنها في النهاية نداء من الله لك أنت ليعيدك من غفلتك ويقربك منه. ولذلك دعني أهمس في أذنك. هناك علامات إذا مرت بك فاعلم أن الله يريد أن يوقظك قبل أن يطوي صفحتك. أن ترى أحلاما متكررة توقظك من نومك مرتبكا كأن روحك تستغيث. أن تسمع موعظة عابرة فتشعر أنها قيلت لك أنت لا لغيرك. أن تفقد شيئا تحبه ثم تكتشف أن الفقد كان رحمة لتلتفت إلى ما هو أهم. أن يبعد الله عنك أشخاصا رغم تعلقك بهم لأن بقاءهم كان سيؤذي قلبك ودينك. أن تجد نفسك تبكي فجأة بلا سبب ثم تستشعر قرب الله في قلبك. أن تتكرر في حياتك موقف واحد كأنه رسالة تتكرر حتى تفهم. وانغلاق أبواب الدنيا دعوة صريحة أن الباب المفتوح هو بابه وحده. يا أخي، هذه العلامات ليست صدفة وليست مجرد أحداث عابرة، إنها من رحمة الله بك كي لا تغرق أكثر في غفلتك. عندما ترى أحلاما توقظك مرتبكا فاعلم أن الله يريد أن يذكرك أن النهاية أقرب مما تتصور. وحين تسمع موعظة كأنها لك وحدك فذلك نداء خفي يقول: عد إلي فأنا ما زلت أحبك. أما فقدانك لشيء تحبه فربما نزعه الله منك ليطهر قلبك مما يلهيك عنه. وإذا أبعد الله عنك أشخاصا فلا تحزن، فربما كان بقاؤهم فتنة وغيابهم رحمة. دموعك التي تسقط بلا سبب ليست ضعفا بل غسل للذنوب وإشارة أن قلبك لم يمت بعد. وتكرار المواقف أمامك ما هو إلا جرس إنذار يرن حتى تسمعه بروحك. وانغلاق أبواب الدنيا دعوة صريحة أن الباب المفتوح هو بابه وحده. يا من تسمعني، لا تظن أن الله يرسل هذه العلامات عبثة، إنها رسائل حب ورحمة، لكنها أيضا تحذير أخير قبل أن يفوت الأوان. اللهم يا من تسمع أنين القلوب وتعلم ما نخفي وما نعلن، نحن عبيدك الضعفاء نطرق بابك فلا تردنا خائبين. اللهم إن كانت هذه العلامات رحمة منك فزدنا منها حتى نستيقظ من غفلتنا، وإن كانت إنذارا فارفق بنا قبل أن تغلق صحائف أعمالنا. اللهم اجعل دموعنا في الخلوات حجابا من النار، واجعل فقدنا وحرماننا بابا إلى جنتك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وإلهنا أن نرجع إليك رجوعا صادقا قبل الموت. اللهم اجعلنا ممن إذا ضاق صدره انشرح بذكرك، وإذا دمعت عيناه ابتسمت له ملائكتك، وإذا انغلقت الدنيا عليه فتحت له أبواب السماء.